السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا رب تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناة لاله غزاله. اليوم غادي نصاوب معكم واحد العصير كيجي زوين وخاتر بحال داك اللي كيكون في الحانوت. غادي نبداو على بركة الله. عصير خاتر بلا dessert بلا والو. عندي هنايا نص لتر الحليب، عندي هنايا فلو ديال ال fraise، عندنا جوج، انا درت جوج ساشيات توع الفلو تاع ال fraise. غادي نحرك. عندي هنايا السكر، عندي هنا السكر، غادي ندير هنايا 3 المعالقات، والسكر على حساب الذوق. غادي نحرك مزيان. انا راه عندي طرو ديال الحليب، دابا غادي نسيطرو، غادي نردو كيطيب لينا الفلو ديالنا ونرجع معاكم. نتوما البنات بعد ما طيبتو كتشوفوه غنحطوه دروك يبرد، ملي يجمد غادي نرجع معاكم. البنات ها هو الفلو ديالنا، شوفوه كيفاش جا. ها هو دابا راه تجمد لينا، ها هو شفتوه. دابا انا غادي نهزو ونديرو في الخلاط. عندي هنايا دانون ديال ال fraise، عندي هنايا نص لتر الحليب غادي نزيدو عليه. انا غادي نردهم يتخلطوا. هانتوما البنات ملي طحنا العصير ديالنا كيفاش كيجي، نتوما راه عاقد، ها شاد راسو خاطر. غادي نخويو انتما البنات راه كيجي بحال تاع المحلات، كيجي خاتر. البنات عصير راه زوين ولذيذ، غير ثقوا فيا وجربوه وشهيه طيبة.